Bonjour, j'espère que vous allez bien. كما كتشوفوا في الفوتو في السيميلاسيون اليوم غادي نديرو كونسيبسيون ديال هاد الميكانيزم او ميم طون نديرو لاسامبلاج ديالو في السيميلاسيون. دونك نبداو. اول حاجه نجي نسد هادشي كامل. نو ديماغي كونسيبسيون ميكانيك ونجي اسامبلي ديزاين. ديجا اوبورتونيتي باش نشوفو كيفاش رسمو اسامبلي ديزاين. كليك على برودوي، كليك على بيس ايشاب، كليك على برودوي، كليك على بيس. غادي نجي نعزل نومبر ديال بيس اللي غادي نبداو بيس وي برودوي وندير بيس ساهله. وغادي نجي ندير هنا بارت كو برينسيبال دوبل كليك عليه. شنو غادي نجي ندير؟ ناخذ مثلا هاد البلان. اي فوا كليكي على كو برينسيبال ديال كل بيس كيحاولني في الديزاين ديالها كما كتلاحظوا. شنو غادي نجي ندير؟ غادي نجي لهنا ناخذ واحد ريكتونغل بحال هكا وغادي نجي. شنو غادي نجي ندير فيه؟ ناخذ مثلا هنا واحد اغوندي دوبل كليك على هنا ونقول ليه بغيت فيه غير ديتويت. غادي نجي وغادي نقول هادي سيميتري بارابور هادي. غادي نقول هادي ما هادي سيميتري بارابور هادي. بالنسبه اللي مبغاوش يديسينيو هادشي غنخلي لهم لي بيس في الديسكريبشن تاع الفيديو. من الافضل يديسينيو معايا باش غادي يطيحوا في بروبليم. سير شوف البياس اللي كدور في الوسط. دونك جيسبر تفهموني. اي فوالا. دونك دوبل كليك على هنا باش ناخد الروتاسيون ديالي. غناخد هنا 36 مثلا كما تلاحظوا. وغادي نجي ناخد من هاد البلاصه هادي لهنا. شحال غادي ناخد مثلا 180 ولا 178 عادي. وغادي نجي دوبل كليك سير سيركل. غادي نجيبها مع هاد لاكس وغادي نقول لها هكا ونجيب هادي. ما غاديش نعاود نرسم واحده اخرى. لاحظوا معايا شنو كندير. غادي ناخد هادي تو سامبلومون وندير لها سيميتري مع هادي. فوالا بتجيني في نفس البلاصه. وغادي نجي غادي نقول هادي عطيني الديامتر ديالها كام مثلا. فوالا كما كتلاحظوا. شنو غادي نجي ندير دابا؟ نحاول نعطيها شي كوطاسيون فكر شي كوطاسيون. مثلا نعطيها من هنا لهنا 93. لاحظوا ما يخديشها من هنا. شوف من خديتوها من السونتر ديما 63 موان 7.5 اللي هي الغايه لا يكون من هنا لهنا. غندير بحال هكا. شنو غادي نجي ندير؟ غندير ملتي سيكسيون. وغادي نجي شنو غادي ندير؟ غنسيكسيوني هذا وهذا وهذا دقه واحده. كونترول ديما كون موراك على كونترول. وغادي نجي نعطيه واحد 15 ندير ابارسي. غنقول ليه هبط ليا لتحت. لاحظوا معايا. وغادي نقول ليه هاد لي زاكس غنجي ندير بليس. وشنو غادي ندير؟ كليك هنا باش يحيد هادشي. سيكسيوني هادي السيركل ونسيكسيوني السيركل الثاني ونقول ليه بغيتهم بواحد الكام. نقول ليه ابارسي. لاحظوا معايا. اوكي تو سامبلومون. شنو غادي نجي ندير دابا؟ نجي لهاد البلاصه هادي وناخد فيها اسكيس. لاحظوا معايا فاش عطاكم هادي بحال هكا نقولوا تقدروا تقلبوها هكا تقدروا تقلبوها هكا. انا غادي نجي باش هادشي يبان لكم واضح. نجي نكليك على هادي ها هي. وغادي ناخد هنا واحد الفورم لي اوبليك ولا طرو او بلون ما بغيتش تسميوها. دونك هادي شحال غادي نعطيها؟ نعطيها من هنا لهنا مثلا نعطيها 37 ماشي مهم. ومن هنا هاد البوان لاحظوا معايا مزيان. ومن هنا هاد البوان نعطيها واحد 37. ديجا فورم او بلون كيعطيني هنا واحد الغاية اللي هو هذا. نقدر نكبرو نقدر نصغرو ونخلي فيه ويت. سا ديبون داكشي اللي بغيت. هنا مثلا انا خليت فيه ويت. شنو غادي يطير؟ مزيانة. ندير سورتي ديسكيس وغادي نجي ندير لي بوش. لاحظوا معايا مزيان. حاولوا تشدوا معايا بزاف دوك شاف. دونك غادي نجي في البياس الاولى ندير لها فيرمي. دوزيام بياس نجي دوبل كليك. دونك غادي نرسم دابا لا بياس اللي دايره بحال الكام اللي كدير مومون دو روتاسيون وكتجليسي ليا على هاد الكور. دونك غنجي
تو سامبلومون لاحظوا معايا، دوبل كليك على كور برينسيبال، وغادي نقول لك بغيت نرسم في هاد ليسكيس هذا على هاد السيرفاس. ندير ناخد ليسكيس عفوا، ناخد دي الشارجور غادي نكمل. فوالا دابا نكمل. بون نجي شنو غادي ندير، لاحظوا معايا هنا مزيان شنو غادي ندير. غادي ناخد الساكل الاولى، غناخد الساكل الثانيه، وناخد الساكل الثالث. حاولوا تشوفوا معايا هادشي مزيان اللي غندير دابا. غادي نجي ناخد هاد لاك، ناخد من هنا لهنا، وناخد من هنا لهنا، تتبان ليا واحد الدواره زرقاء وفوق منها ساكل اخرى، يعني كيعني بانها راه كوانسيدونس مع هاد بوان ديال لاكس، كوانسيدونس مع البوان اللي كاين هنا. تو سامبلومون شنو غادي ندير دابا، لاحظوا معايا، غادي نجي كونطرانت هادي مع هادي غنعطيها 60، بحال باغي ندير واحد الغيطون تريونغل اللي عنده الاضلاع متساويه. 60 60 اوتوماتيكمون 60 و 60 هنا غياخد لي 60. شنو غادي نجي ندير دابا، غادي نجي ناخد هاد البوان هادي ناخدها مع هاد لاكس واللي بغيتها كوانسيدونس. لاحظوا معايا هادشي ماشي عوج، غير انا دورت شويه ها هو شغال. غادي نجي بحال هكا على هاد الطريقه هادي، نحاول نجيب هاد الساكل مانيالمون، ونقول لها مع هاد الساكل هادي بغيتها تكون ليا طونجونس. جيسبر تكونوا غادي معايا. غناخد كوطاسيون باش هادشي يبقى عندي مزيان. مثلا هنا ناخد غير 30، هنا 30، اي فوالا هنا 30. جيسبر تكونوا غادي معايا. وغادي نجي شنو غادي ندير، عفوا كوطاسيون باقا ماكتيفيا. غادي نجي نديبلاصي هادشي فيزيان. لاحظوا معايا هادشي كيديبلاصي عوج ساهل. غنقول ليه من هاد اللاكس هذا اللي غادي هنا بهاد اللاكس، غنقول ليه بقى لي في طونس، يعني باش يبقى ليا في المنتصف. غادي نديبلاصي هادشي غير فيزيالمون. حاول، وناخد هنا واحد الساعة. كيفاش ندير لها دير مانيير تجي بحال هكا، غادي نكبر هكا ونقول هادي مع هادي، نقول لهم طونجونس. لاحظوا معايا كيفاش كنخدم. فوالا شنو غادي نجي ندير دابا، غادي نشد هذا بحال غادي نحاول نفيكسيه، يعني ناخد كوطاسيون من على هاد الشكل هذا باش ما يخسرش ليا الشكل ديالي. وغادي نجي ناخد واحد الساقي، ناخدها من هنا مثلا. لاحظوا معايا مزيان كيفاش غادي ندير هنا ساكن، نجي ناخدها دير مانيير نجيبها بحال هكا، نقول هادي مع هادي لا طونجون. هادي حتى هي نعطيها واحد كوطاسيون باش ما تزعزع ما والو، ونجي هادي مع هادي نقول لها طونجونس. لاحظوا معايا الطريقه ديال الخدمه كيفاش كنخدم. وغادي نجي دوبل كليك على هادي. مي لاحظوا قبل ما ندير دوبل كليك هنا ناخد بحال واحد الاكس اللي نجيبو من هنا لهنا باش ننسى هادي متمسحش يستعمل كامل، ناخد افاسور. لاحظوا معايا شنو غادي يطرا. ونمسح دابا هادي شو سامبلومون. دابا غادي نجي هادي مع هادي نقول لهم سيميتري، انا في سيميتري. ها هو شنو غادي نجي ندير هنا. حاولوا تفكروا مزيان. غادي نجي ناخد واحد الاكس، ما غاديش نعاود نرسم، نعاودوش نرسمو.
منضيعوش الوقت. ناخد من هنا لهذا، لاحظوا معايا، طونج. عفوا خديت شي حاجة ماشي شليه، طونج. فوالا، لاحظوا معايا هذا مع هذا مع هذا سيميتري. لاحظوا معايا كيخدم سيميتري بزاف. علاش؟ يسهل، منعرفش رسم. وهذا سيميتري بارابور هذا. لاحظوا معايا دابا إيفاسي، نجي إيفاسي هذا، نجي إيفاسي هذا، نجي إيفاسي هذا، هذا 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 هذا، اي أونفان هذا. فوالا، في اللحظة عطاني هذا الكولور، نجي نمسح هذا. عفوا نرجع، نجي قبل من هادشي كامل غادي نجي ناخد واحد. شنو غادي ناخد؟ ناخد واحد ساكل كاين هنا. داير مانياج كيفاش تكون. نحاول ناخد تيكي كونطراست ماشي حاجة. ناخد فيها مثلا واحد 15. ناخد 15. شوف لاحظ شنو خدا ليا، تكريي شي كونترانت مع شي حاجة. نعاود نرجع وغادي نجي. أول حاجة غادي نجي ندير هي أنني غادي نرجع واحد ستيب لور. غنجي تو سامبلومون كليك على هذا اللي خلق لي المشكل، نرجعو إليمون دو كونستركسيون. لاحظوا معايا شنو درت. وغنجي ناخد واحد الساكل بحال هكا على هاد الشكل، تجي في بلاصتو ديريكت وحتى هي يكون فيها طونج. هانتوما لاحظوا طونج. وغناخد دابا إفاسور وندير هكا هكا. ديما كيبقى لي المشكل، مفهمتش علاش. واش أنا خايت شي حاجة ماشي هي هاديك. نجي نمسح شي كونترانت، على ما أظن هاد الكونترانت هو اللي خلق لي المشكل. هذا جا هو. فوالا، دابا شنو غادي نجي ندير؟ غادي ناخد هاد الساكل هادي نجيبها هنا. هانتوما لاحظوا معايا، ناخدها في الأول غير هكا، وغادي ناخدها شحال فيها، ناخد فيها 15. وغادي ناخد هذا مع هذا، نقول ليه كوانسيدونس. فوالا، دابا حيت هذا هنا كياخد واحد الأونغل ديال 90 ديريكتومون. هنا ما كاينش داعي انني ندير 30. ها هو ديريكت كياخد هاد 30، كياخد هنا 30. دونك هادشي علاش. دونك الا بغيت ناخد هنا الكوطاسيون نخدم، مبغيتش نخرج، انا غادي نخرج وندير اكستروزيون. لاحظوا معايا، واهم حاجه هي كونسيبسيون. هادشي كامل جي في بلان اللي هو هذا. اما الا جيتي غير تغمق القضيه ساهله عندك. دونك غادي نجي وناخد 3 بيس او برينسيبال كما قلت لكم، اللي بخلي غير لي بيس سيميلي غيطلعوا في الديسكريبسيون. فوالا، غادي ناخد هاد السيرفاس هادي وندير فيها اسكيس ديالي. غادي نجي، مغاديش نضيع الوقت بزاف، غادي ناخد غير هذا ونقول ليه يجي ليا على هاد المنوال وعطيني هنا. لحظة معايا مزيان كيفاش نخدم. شنو غادي نجي ندير دابا؟ غادي نخرج وغادي نقول ليه عطيني اكسبوزي تبتا ب15، ماشي مشكل. ولكن شوف كيفاش درت ليه، دوبل كليك عليه ملي غادي هاد المشكل ونقول ليه انفيرسي ديريكسيون. اوكي، ساهل ماشي شي حاجة. غادي نجي لهاد السيرفاس هادي، ديما تأكدوا انكم كترسموا في نفس لابيس. غادي نجي غندير هذا وهذا عفوا وهذا هذا، ندير لهم كونفيرتير تو سامبلومون. غادي نجي غناخد لين من هنا. لاحظوا معايا اش غادي ندير، ونجي على هاد الشكل، ناخد بحال هكا
ونجيش لهنا ما نعاودش نكمل الديسان كما قلت لكم كنخدم غير بالسيميتري سيميتري وندير صوصي. لاحظوا معايا هنا درت واحد الخطأ، رجع ليسكيس ديالي هذا ما درتش ليه سيميتري، نعاود ندير ليه سيميتري باش ليسكيس ديالي يولي مفتوح. دونك نخرج وندير اكستروزيون ديال هذا، مثلا ندير بحال كبو مثلا شويه. اوكي لاحظوا معايا شنو عطاني، ما غاديش نعاود نرسم هادي غير السيميتري اكستروزيون. ها هي فونكسيون السيميتري فين كاينه، خدت لي فونكسيون حاولوا تجبدوهم غير من هنا باش يكونوا هنا ما لقيتوهمش. هنايا بوطون 3 قلب فوالا غندير لها السيميتري ديجا سيليكسيونيتها. غيقول لي بارابور اش، غنقول لي بارابور هاد البلان هذا، غنقول لي اوكي. دونك لا كونسيبسيون ديالي تقريبا راها هي هذيك. دوبل كليك على هاد لا بياس هادي، هانتوما لاحظوا معايا على هاد البياس كيحولني ديجا انا فيها دونك ما غاديش نعاود ناخذها. غناخذ واحد البلان هنايا وغادي ناخذ هاد السيركل ندير لها كونفيرجن. لاحظوا معايا شنو درت، غادي نجي غنخرج وغندير واحد البوش اللي غنقول ليه جيسكا ديرني اباسي. اوكي نجي كابخيام بياس دوبل كليك سيركل برينسيبال، نجي هنا نقول ليه عطيني اسكيز. لاحظوا معايا في بارت اسومبلاج شنو كاين تاني، انا كنبقى ندير غير كونفيرسيون نكونفيرتي حاجه بارابور لها باش منعاودش نرسم ونخرج ونرسم لاكس ديالي اكسبلوزيون ونقول ليه جيسكا بلون. لاحظوا معايا هادشي اللي بغيت نشبهو فوالا كيما كتلاحظوا معايا. دابا تو سامبلومون ما نفكرش بزاف، غادي نجي غادي غير نلون هادشي، كليك على هادي وكليك على هادي ندير ابليكي ماتيغ. قبل من هادشي ما يعطينيش لا ماتيغ، علاش؟ نجي نسيليكسيوني هادي عفوا نجي نسيليكسيوني هادي فوالا. نجي دابا نسيليكسيوني هادي ونقول ليه عطيني فيها مثلا عطيني هادي فوالا. شنو غادي نجي ندير، غادي نجي دابا لهادي نسيليكسيونيها ونقول ليه عطيني غير نسيليكسيوني هذا نقول ليه عطيني هادي ابليكي ماتيغ. كما كتلاحظوا شنو دابا غادي ندير، نقدر نعطي لاكس حتى هو شي لون سيليكسيوني نقول ليه هادي ابليكي ماتيغ كيعطيه ليا نقول ليه سي بارفي وغادي نجي غنسد هادشي. دابا اللي المهم عندي هو نسيميلي، ما غاديش انسومبلي كاع فاش عندي لي بياس ولا بحاجه في بلاصتها. دونك غادي نجي ليشان كينيماتيك دي ام اي كينيماتيك. لاحظوا معايا شنو غادي ندير، عفوا دوبل كليك على هادي هي اول حاجه ندير وغادي نجي ناخذ هنا اسكيز. دابا تفهموني علاش غندير هادي دير لا كونفيرسيون وغادي نجي نمسح هذا اللي هو وغادي نخرج حيت هذا غادي نحتاجو في السينيماتيك. تو سامبلومون دابا غادي نجي سينيماتيك غنعزل بياس فيكس اللي تو سامبلومون هي هادي. غادي ناخد لونكاسترومون بين هادي واللاكس حيت بجوجهم كيدورو بارابور الباتي. عندنا هنا هذا ندير ليه دابا كاشي. تلاحظوا حاجه غناخد ليزون بيفو ديال هاد الكارت نقدروا نسميوها مع هادي وناخد السيرفاس مع السيرفاس ديستونس ونقول ليه كوموندي اون نوغي حيت هنا ملي يجي كوموند هو الكليك روتاسيون كاين في ايطاق سيميلي. وغادي نجي ندير ناخد ليزون كورب تاع كورب ونقول ليه هاد الكورب هذا مع هاد الكورب هذا. اوكي لو ميكانيزم بو با ايطر سيميلي ونشوف شحال من دوغري ديال ليبرتي باقا ليا. عندي 3
غنشوفو كومون سا سباس. غادي نجي غناخد لي زونكليسيير، ناخد هاد اللين هذا، وناخد هذا افيك هذا، نقول له اوكي. لو ميكانيزم بو اتر سيميل. شوفوا لاحظوا معايا 3 ديال لي ليزون اللي درت اللي هما هادو 4 encadrement révolution courbe glissante prismatique. tout simplement دابا نجي ندير كونترانت كاشي، وغادي نجي ندير هذا هاكا كاشي، نجي ندير حتى هذا كاشي هذا كاشي. نتوما تفهموا عليه دابا درت هادشي باش ندير كاشي، باش هاد لي بلونش هما ندير لهم كاشي. عاد نجي نفرز هادشي كامل واللاكس ديالي هو الاخر. غادي نجي نرجع. دونك هنا عندي واحد السيرفاز نحيدها كاشي فوالا. دابا شنو غادي نجي ندير؟ نزيد هادشي ونمشي ندير ليكسبيريونس ديالي. لاحظوا معايا الميكانيزم كيبان شويه كومبليكس مي ساهل. دونك غادي نجي ندير بحال هكا، غندير انسيري، غندير روفيرتي 02 على هاد المنوال وندير ستارت. لاحظوا معايا transformation ديال الموفمون دو روتاسيون او موفمون دو ترانسلاسيون التيرناتيف. جيسبر ان هاد الشيء يكون نال الاعجاب. واللي ما فهمش شي حاجه يخلي لي في الديسكريبسيون. لي بياس غادي تلقاهم في الديسكريبسيون تحت الفيديو. نتمنى لكم التوفيق.